اهلا بيكم في قناة مارين هوس. النهارده هناخد زوكسولوجية عيد الصعود. خلي بالكم زوكسولوجية عيد الصعود بتقال بعد زوكسولوجية عيد القيامة من بداية رفع بخور عشية عيد الصعود. وخلي بالكم كمان زوكسولوجية عيد الصعود بتنتهي من بداية رفع بخور عشية عيد العنصرة. يعني معنى الكلام زوكسولوجية عيد الصعود بتقال الفترة ما بين الصعود والعنصرة. وزي ما شرحنا قبل كده في الفيديوهات اللي عدت قلنا معنى كلمة زوكسولوجية ايه، وشرحنا كمان الزوكسولوجيات بتكون ليها 6 نغمات. اسمع كده الكلمات معاي زي ما تعودنا كل مرة، لازم نسمع الكلمات الأول عشان سمعك للكلمات ده نص حفظ الزوكسولوجية. اوه ميننصا اهماء ان اهو. شوف ازاي اوه ميننصا اهماء ان اهو. افشناف ايه بشوي ان في اوي. افشناف ايه بشوي ان في اوي. خن او. شوف ازاي خن او نم او تايو. افهمس ساوي نام ام بفيوت. افهمس ساوي نام ام بفيوت. اسمع كده الكلمات تاني. اوه ميننصا اهماء ان اهو. افشناف ايه بشوي اني في اوي. خن او نم او تايو. افهمس ساوي نام ام بفيوت. اسمعها كده باللحن وخلي بالك من الدخله. اوه. شوف ازاي اتك على اوه وفي وقفه بعد كده. اوه ميننصا اهماء ان اهو. ميننصا اهماء ان اهو. خدها نفس واحد. ازاي اوه ميننصا اهماء ان اهو. افشناف ايه بشوياني في اوي. شوف ازاي افشناف ايه بشوياني في اوي. من اول ونكمل. اوه ميننصا اهماء ان اهو. افشناف ايه بشوياني في اوي. خن او نم او تايو. خن او نم او تايو. افهمس ساوينا من بفيوت. افهمس ساوينا من بفيوت. افهمس ساوينا من بفيوت رايحه وجايه. افهمس ساوينا من بفيوت. من الاول اوه خلي بالك من الدخله. اوه ميننصا اهماء ان اهو. افشناف ايه بشوياني في اوي. خن او نم او تايو. افهمس ساوينا من بفيوت. اخر مره. اوه ميننصا اهماء ان اهو. افشناف ايه بشوياني في اوي. خن او نم او تايو. افهمس ساوينا من بفيوت. بعد كده كلمات الربع الثاني. كاتفريتي اتف جوس. كاتفريتي اتف جوس. انجي دافيد خم ببنفمس اواب. انجي دافيد خم ببنفمس اواب. جيب شويس. خلي بالك من دي. جيب شويس امبا شويس. جهمسي ساتا اوينام. جهمسي ساتا اوينام. الكلمات الثانية. كاتفريتي اتف جوس. انجي دافيد خم ببنفمس اواب. جيب شويس. خلي بالك جيب شويس امبا شويس. جهمسي ساتا اوي نام. اسمعها كده باللحن وخلي بالك من الربع ده. كاتفريتي اتافوغوس. اتافوغوس تاني. كاتفريتي اتافوغوس. انجي دافيد. انجي دافيد خم ببنفما صواب. خم ببنفما سريعة وصواب طويلة. خم ببنفما صواب. تاني ونكمل. كاتفريتي اتافوغوس. انجي دافيد خم ببنفما صواب. جيب شويس امبا شويس. خلي بالك من دي. جيب شويس امبا شويس. نفس واحد. جيب شويس امبا شويس. جهمسي ساتا اوينام. جهمسي ساتا اوينام. دخلت جهمسي هادية. جهمسي ساتا اوينام. من الأول.
كطفريتي طفقوس جي دافيد خم ببن مسواب جيب شويس باشويس جهمسي ساطا وينام. وبعد جي امبا شويس، عند امبا شويس بعدها توقف عشان تعرف تدخل جهمسي. جيب شويس امبا شويس جهمسي ساطا وينام. تاني اخر مرة. كطفريتي طفقوس جي دافيد خم ببن مسواب جيب شويس با شويس جهمسي ساطا وينام. بعد كده افيتشينيجو، الكلمة دي كبيرة خلي بالك منها. افيتشينيجو تاني ونكمل. افيتشينيجو امبف اماهي انجنا اتفي نمنا ابقاهي انجنا اتفي نمنا ابقاهي. نيارشي نمني اكسوسية نمني اتصابيسيت، خلي بالك نمني اتصابيسيت ابقاهي. كلمات تاني. افيتشينيجو امبف اماهي انجنا اتفي نمنا ابقاهي. نيارشي نمني اكسوسية نمني اتصابيسيت ابقاهي. اسمعها كده باللحن وخلي بالك من الدخلة. افيتشينيجو، شوف ازاي. افيتشينيجو تاني. افيتشينيجو امبف اماهي انجنا اتفي نمنا ابقاهي من الاول نكمل. افيتشينيجو امبف اماهي انجنا اتفي نمنا ابقاهي. ني ارشي نمنك سوسية، شوف ازاي. ني ارشي نمنك سوسية نمني اتصابيسيت ابقاهي. تاني من الاول. افيتشينيجو امبف اماهي انجنا اتفي نمنا ابقاهي. ني ارشي هادية. ني ارشي نمنك سوسية نمني اتصابيسيت ابقاهي. خلي بالك من دي. نمني اتصابيسيت ابقاهي. من الاول. افيتشينيجو امبف اماهي انجنا اتفي نمنا ابقاهي. ني ارشي نمنك سوسية نمني اتصابيسيت ابقاهي. بعد كده نيجومتيرو انتاني في اوي افهيتو اخري افو اشتموف. ناني في اوي نمنا ابقاهي. خنهاني اسمو افهوسيروف. اسمع كده الكلمات تاني. نيجومتيرو انتاني في اوي افهيتو اخري افو اشتموف. ناني في اوي نمنا ابقاهي. خنهاني اسمو افهوسيروف. اسمع كده باللحن. نيجومتيرو تاني في اوي تاني. نيجومتيرو تاني في اوي افهيتو اخري افو اشتموف. افهيتو اخري سريعة، اموف طويلة. افهيتو اخري افو اشتموف. تاني ونكمل. نيجومتيرو تاني في اوي افهيتو اخري افو اشتموف. ناني في اوي نمنا ابقاهي. شوف ازاي. ناني في اوي نمنا ابقاهي. تاني. ناني في اوي نمنا ابقاهي. خنهان اسمو افهوسيروف. على بعضها. نيجومتيرو تاني في اوي افهيتو اخري افو اشتموف. ناني في اوي نمنا ابقاهي.
خين هان اسمو أفهو سيروف. بعد اسمو فيها وقفة. خين هان اسمو أفهو سيروف. آخر مرة. نيجم تيرون تاني في هوي أفيتو إخري أفو أشتموف. نان في أوي نمنا إبكاي خين هان اسمو أفهو سيروف. بعد كده أفشناف إبشوي إتفي. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي صاني منشاي. انت إتفي صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان. هنا انتفقوا قربنان امبي باراكليتون. يبقى هنا انتفقوا قربنان امبي باراكليتون. بابنفما انت تيم اسمي. بابنفما انت تيم اسمي. كلمة تاني. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان امبي باراكليتون. بابنفما انت تيم اسمي. اسمع كده باللحن وخلي بالك من الربع ده عشان فيه اختلاف. شوف كده الدخلة ازاي. أفشناف إبشوي إتفي. إتفي. تاني ونكمل. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي. انت إتفي صاني منشاي. صاني منشاي. منشاي سريع. تاني ونكمل. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. خدها نفس واحد أو جملة واحدة. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. شوف تعلى فين. تعلى في انتف. هنا انتفقوا قربنان. تاني. صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. بابنفما انت تيم اسمي. بابنفما انت تيم اسمي. تاني وخلي بالك بالنجلة منشاي وهنا انتفقوا قربنان. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. بابنفما انت تيم اسمي. اسمعني كده تاني ومراد بالراحة شوية. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. بابنفما انت تيم اسمي. آخر مرة. هو الصعبة كلها في هنا انتفقوا قربنان. المفتاح برضو تعلي. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. تاني. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. بابنفما انت تيم اسمي. آخر مرة برضو عشان تثبت معاك معلش. أفشناف إبشوي إتفي. انت إتفي صاني منشاي. هنا انتفقوا قربنان بباراكليتون. بابنفما انت تيم اسمي. بعد كده آخر ربع. اسمع كده. إزفي فاي مارن تي أو أو. إزفي فاي مارن تي أو أو. انتف أنا لبسي سيس أواب. انتف أنا لبسي سيس أواب. في كتب بتقول انتف أناليم بسيسس أواب لكن التسليم والنطق الصح انتف أنا لبسي سيس أواب. ما فيهاش ميم يعني ما فيهاش حرف الميم. معرف شنائه سيف خارون. معرف شنائه سيف خارون. معرف شنائه سيف خارون. انتفقان النوفي ناني فول. اسمع كده تاني معلش. إزفي فاي مارن تي أو أو. انتف أنا لبسي سيس أواب. معرف شنائه سيف خارون. انتفقان النوفي ناني فول. اسمع كده باللحن. إزفي فاي مارن تي أو أو. تي أو أو. مارن تي أو فيها نغم. تاني ونكمل. إزفي فاي مارن تي أو أو.
انتف أنا لبسي سسوب. انتف أنا لبسي سسوب. تاني ومنكمل. ازفي فاي مارنتي او. انتف أنا لبسي سسوب. معرفش أنا اسف خارون. شوف ازاي؟ معرفش أنا اسف خارون. انت في كان النوفي نانيفول. تاني. ازفي فاي. وخلي بالك من الدخله برضو فيها نغمه بسيطه. ازفي فاي. ازفي فاي مارنتي او. انت في انا لبسي سيس او. معرفش انا اسف خارون. انت في كان النوفي نانيفول. بعد كده الليلويا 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 بخريستوس افتون في فول خني اسمه اوت او افشي ناف بشوي اني في اوي. الربع ده محفوظه شويه، اسمع كده وخلي بالك من الليلويا الاخرانيه اللي هي الرابعه. الليلويا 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 بخريستوس افتون في فول. شوف ازاي بخريستوس افتون في فول شبكه مع الليلويا الاخرانيه. الليلويا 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 بخريستوس افتون في فول خني اسمه او افشي نافي بشويني في اوي. او افشي نافي بشويني في اوي. من الاول. الليلويا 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 بخريستوس افتون في فول خني اسمه او افشي نافي بشويني في اوي. اخر ربع اللي هو فاي ارابي او احنا حافظينه بس نقوله عشان لو مفيش حد حافظه. اسمع كده الكلمات. فاي ارابي او ارب رابي ناف. فاي ارابي او ارب رابي ناف. نمب فيوتن اغاثوس. نمب فيوتن اغاثوس. نمب بنفما اس اواب از جنتينو نمشائني. اسمعوا كده باللحن. فاي اربيو اربربي ناف نمب فيوتن اغاثوس. اغاثوس طويلة. اغاثوس نمب بنفما اس اواب از جنتينو نمشائني. فاي اربيو اربربي ناف نمب فيوتن اغاثوس. نمب بنفما اسوب از جنتينو نمشائني.